يا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته زبائننا الكرام متابعينا الأوفياء من 58 ولاية، مرحبا بكم خاوتنا، طلعوا معنا، جيناكم في live قوة اليوم بإذن الله. كاين solde، كاين شحال من حاجة، بارطاجيو لنا ال live هذا، وكي كل عادة اللي تكومونتي بزاف وتبارطاجي بزاف عندها cadeau. شنو هو؟ زورة ها تاع الايامات هذو، خفوفين منا كذا منا من هيه. كي العادة خاوتنا كاين solde قوة اليوم، ربي يبارك، كاين solde مليح مليح بزاف. خاوتنا طلعوا معنا وبارطاجيو لنا ال live هذا. الماطله اللي راكم تسقسيو عليها هذيك ال moins cher المليحه هذيك هاي دخلت خاوتنا، غير بارطاجيو لنا ال live هذا وبقاو معنا. مرحبا بكم بخير. 3G نخدموا ب 3G، معليش الويفي ناقص هنا. خاوتنا اللي راهم يجيونا من 58 ولاية، واش نقول لكم؟ مرحبا بكم خاوتنا، راكم في داركم، يعطيكم الصحة. اي وحده عندها استفسار كذا منا من هي في المحل منا كذا، ما قاموش ما تهلاوش، خلينا commentaire، ما كان حتى problème باذن الرحمن. رانا في الخدمة، راكم في داركم، ورانا نتعطلوا les lives، الله غالب la charge تاع الخدمة. والناس اللي راهم يجيونا راهم يشوفوا السلعة راهي كاينه، راهي متوفرة البضاعة، ورانا غير مع les photos. بصح باذن الرحمن نعاودوا نروبرونيو les lives حنا كي العادة والعوايد، ال live تاعنا كل يحبوه. مرحبا بكم خاوتنا من 58 ولاية. نزيدو نذكركم رانا متواجدين داخل ولاية سطيف، عندنا زوج محلات، محل في بوعروه en face وكالة موبيليس، محل في لاندريولي امام l'arrêt تاع عين طريق، محلات زغبي وجبار. مرحبا بكم خاوتنا، طلعوا لنا ال live هذا، بارطاجيو لنا. في كل live كاين هديه، كاين اليوم زوره تاع 100,000، ها زوره تاع 100,000 اللي تكومونتي بزاف وتبارطاجي بزاف بحال تشوف عندها زوره. كل live نمدو نديرو geste، كل live نمدو حاجة، كل live كاين live اللي مدينا matelas deux places، كاين فاليزا 5 pièces، كل live. هاي خاوتنا اللي تبارطاجي بزاف وتكومونتي بزاف عندها زوره تاع 100,000. خاوتنا اليوم الزوره راهي solde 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 بزاف مليح. كاينه هذه ب 100، كاينه هذه ب 100، كاينه هذه ب 140، كاينه هذه 8 مليون. ها خاوتنا 8 زور بمليون. كاين ال plaid هذا رانا نقصنا له غير ب 145، ها كيما راكم تشوفوا فيه les couleurs كامل. كاينه هذه تاع الاولاد، كاينه هذه الفيكتوريا اللي راهم كثروا عليها الهضرة وكذا ومنا ومن هي، قال لك وسومتها 270 وما تطيحش. ها روح تشوفها مصطفى، حلي تشوف الزوره هذه، تشوف هذه اللي طلع شانها. ها روح تشوف دكتور خاص عندنا باذن الرحمن. اطلعوا معنا خاوتنا، اطلعوا معنا، شوفوا زوره في الخشينه 2.5 كيلو في المليحه. على بالكم شحال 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 هذه؟ شحال رانا نبيعوا فيها؟ شحال؟ 270، مانيش غلط خاوتنا، هذه غير 200,000، غير الناس يتناقص بال 5000، هبط 70,000، هي 70,000 من اللور. خاوتنا الزوره فيكتوريا في المحفره تاع الايفون، ها باه ما يكلحوكمش يقولوا لكم مش كيف كيف وكذا، غير 200,000 فقط. ها زوره غير 200,000. نعت لي les couleurs تاعها، نعت لي les couleurs تاعها، solde عظيم باذن الرحمن. والماطله، الماطله اني جيت ليها، الماطله ما حبسناش مصطفى يا اخي، الماطله اني جيت ليها، دوك نهضر على سوقها. هذه خاوتنا كانت 270، ها اصبر اصبر، ها خاوتنا هذه 250، 270 هبطت ل 250، اليوم راهي 200,000 فقط، 200,000 خاوتنا، 200,000. نعت لي les couleurs تاعها خاوتنا، الزوره هذه راهي متوفرة في المحلات الاثنين، مرحبا بكم. 200,000 فقط، 200,000 خاوتنا، الزوره 200,000. هام les couleurs تاعها، كاينه هذه كاينه هذه، c'est bon. اعطيني ال cinq تاعها وراهي. هاي خاوتنا 5 pièces، 5 pièces اللي بعناها ب 540 520، سامحونا شحال رانا نبيعوا فيها؟ قلب لي تيك توك، قلب لي نشوف. خاوتنا هذه 580، نقول لك شحال كي نقول لكم زلزال زلزال ما فيهاش هضره، نقول لكم شحال ناس يتنقص بال 5000 وال 10000 ويدير الهده وكذا ومن ومن هي ويعيط. هذه خاوتنا غير ب 450 برك، هذا ما كان. اللي راهي راح تتزوج ما تعطيش غير الصباح تبكر لها الزوره هذه. خاوتنا غير ب 450، غير ب 450 فقط. انعمين. هذه الاخضر غدي وحده من شوكيتني أنا. شوكيتك ما كنتش متوقع. 450 الزوره 5 pièces اللي راكم تشوفوا فيها 450. حنا الحاجة اللي طلع شانها بزاف نرقدوا لها بغا الارض يا شاطرة، عذرا على راك شايف. 450 خاوتنا، وباه ما يقولوكمش مش كيف كيف، ها هي وانت عارفاها محفره بالايفون. حنا تاع جالاكسي نحبوا السامسونج، ما نحبوش الايفون، malgré ندير live بالايفون. خاوتنا غير ب 450، هذه غير ب 450. les couleurs اللي فيها غير هذه ال bordeaux، ال rose وكذا. هذه فيها هاي كاباتشينو وفيها ال rose، غير 450 الف، 450 5 pièces 450. خاوتنا جيب لي مقص، روح شوفوا ال matelas هذه اللي راهم يهضروا عليها، روح جيب المقص جيب. خاوتنا matelas D 30 متر و60 على متر و90 في ال D 30. اللي رايح يتزوج يحبس ما يزربش يا اخي، ما يزربش خويا، ما تزربش. ال matelas هذه شحال داروا لها؟ مليون. مليون مسخر بيا، هذه ال matelas تاع مليون، نحي لهم 20 في يركبوا بها. 980 ال matelas D 30 تطلع 16 980. حل حبه، حل شوف. هذه خاوتنا بال garantie بالطابع. مصطفى عندك تلحق لي لل tissu يا مصطفى بالعقل. مصطفى وحار اليوم ربي يبارك. خاوتنا ال matelas هذه اللي راهي دايرة ال succès ودايره حاله وكذا ومليون ومنا من هي. انا نزيد نحي لكم 20 تاع الهربين اللي يسكن في الهضاب، اللي يديها في الطاكسي في الهربي على كتافو، نزيد نحي له 20. 980 ال matelas هي 980 فقط. matelas خاوتنا D 30 تطلع 16 هذه خاوتنا. وحلي نشوف tissu باه نعرفوا باللي D 30. بالك السيد جاب لنا D 25 وقال ها صح. خاوتنا السلعة بلا garantie بالطابع. وين تحب؟ قطع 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 tissu طول عندك des éponges برك. خاوتنا matelas تطلع 16 D 30 1 متر و60 على المتر و90 غير ب 980، غير ب 980 راهي متوفرة. هذه اليوم راهي متوفرة غير في المحل تاع ملندريولي. مرحبا بكم خاوتنا، نحبكم في الله خاوتنا. حنا الحاجة اللي تطيح نطيحوا معاها، ما كانش مشكل. مرحبا بكم من 58 ولاية. توصيل راه متوقفين ليامات هذو، الله غالب la charge تاع الخدمة ما قدرناش. اتصلوا بالرقم باذن الرحمن بعد يومين راه تعاود reprendre. خاوتنا هاي ال matelas واللي اللي تشوف منا خرجها لي هنا، خرجها ثم كاين شوية سخانه ما قدرتش. خاوتنا matelas متر و60 على المتر و90 D 30 في ال qualité المليحه تطلع 16، هاي تطلع 16 هذه خاوتنا غير 980. ها خاوتنا كيف تفرقوا ال D 30؟ لاش تشري matelas من والله من اي بلاصة قطع لها شوية برك، قطع لها 2 سنتيم تشوف la couleur تاع l'éponge برك. هذه هي ال D 30 خاوتنا 980 برك، ما يخلعوكم ما والو. 980 quantité راهي متوفرة في المحل تاع لاندريولي. بعد يومين باذن الرحمن تصيبوها في المحلات الاثنين. مرحبا بكم خاوتنا، رانا متواجدين داخل ولاية سطيف. عندنا زوج محلات، محل في بوعروه en face مكات موبيليس، ومحل في لاندريولي امام l'arrêt تاع طريق. هاي خاوتنا هبطناها اليوم، داروا لها مليون كذا منا من هي. هذا ال prix هذا ما اكزيستيش، هذا قلنا 980 980. قالت لك حوجي عليها قطعوها، يوم قطعوها bien sûr madame الخدمة راهي بالطابع، نبقاو حنا نهضروا غدوه نعاود نغلفوها ما كانش مشكل. مرة déjà راني قادر نصوب دوكا هي قلقونيش دوك نزيد لها السوقاطون. 980 matelas متر 60 على متر و90 راهي طالعه معنا 600 واش. matelas متر و60 على متر و90 تطلع 16 سنتيم 980. احنا toujours سباقين في ال prix هكذا، ال prix مليح وكذا من يعرفونا الناس. mais مرحبا بكم خاوتنا، مرحبا بكم. كاين live داخله زوره اليوم وداخل بوتيك كذا. دوك نخلص من المحل ونطلع لل dépôt باذن الرحمن، نديرو لكم live في الشباب. و قال لك التجارة كي طاحت في يدين الذر يا خويا، حنا نخدموا بالك تاك حاب تدي 500 الف ال matelas، الله يسهل فيك بينك بين مولاك. قفزت ثاني واش راح نقول لك. خاوتنا matelas غير 980. دوك نزيدو شوية، دوك نزيد نهبطوا لها، راك شايفه. القافلة تسير والكلاب تنبح. خلينا منهم حنا ما نهضروش عليهم. هذه قلنا غير 200,000، هاي الزوره هذه غير 200,000 فقط، غير 200,000. واحد مرة واش قال لي؟ قال لي ال live تاعك قد يطلع؟ قال لي 1000. قلت له هكذا هكا. قال لي تلقى واحد 100. اللي هذوك اللي بيعسوا في prix باك يجيو يقراو الدرس. المهم خاوتنا بعد ساعة ان شاء الله ترقبونا، كاين الزوره وكاين ال bouteille وكاين شحال من حاجة في ال dépôt باذن الرحمن. بارك الله فيكم ويعطيكم الصحه، وبارطاجيو لنا ال live ما تنساوش. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.